محلى القعدة على المية ومحلى الربيع، محلى القعدة على المية ومحلى الربيع، محلى الثورة التونسية. C'était la révolution. Ils sont arrivés par milliers sur le côte de Lampedusa après la chute de Ben Ali. L'objectif pour beaucoup, c'est la France. Pour la langue d'abord, car les Tunisiens sont pour la plupart francophones, mais aussi parce qu'ils pensent arriver en héros. C'était leur pays qui inaugurait le printemps arabe. Moi, Sofiane, un journaliste tunisien, dans le cadre de mon stage à la télé libre en France, j'ai voulu savoir ce qui étaient devenus mes jeunes compatriotes. أنا تونسي اسمي محمد عندي تو بريسك عامين هنا في فرنسا. أنا أول حاجة كنت مع الجماعة اللي شاركوا في الثورة. ما نكذبش عليك أنا ما عملتش كتكسير ولا حاجة. خرجت نهار 11 فيفري من غاديك. سمعنا فهمتني ولا العباد الكل ولات تلم في بعضها وتحب تحرق. لذاك هو احنا الواحد قداش عنده يخمم في خروجه. جات لميت فلوسي وفما وحيد فهمتني ولا مش يخرجنا، تفاهمنا احنا وياه. من بعد ليك ما صحش قعدنا جمعة فهمتني ولا انا وبرشا، ومن بعد ليك كيف سهل ربي مشيت في الليل خلصت وتلمينا فهمتني ولا في دار السيد هذايا، ومن بعد مشينا خرجنا 5 متاع الصباح. خرجنا الدنيا صبت العشية مطر وفي الليل بردت ياسر فهمت. انا واحد من الناس ساعتين متاع الليل في بالي قلت له اعطيني فلوسي ما انا ما عادش ماشي، الناس خيالوا يمهتل فينا. كون بعد ليك ولا وبدي يلم فهمتني ولا احنا كل مره يقول انا مش نخرجوا انا مش نخرجوا انا مش نخرجوا. من بعد ليك ولا فما برشا معناها جو معناها بلاش فهمت. استرجل معهم طلعهم في البطو بلاش. هاي طلعهم بلاش فهمت، ما يلقى لهم حتى حل يحبوا يخرجوا. الأعمار خويا جي معايا، فما اللي عمره 17 عام، فما اللي عمره 16 عام، فما برشا عباد ندمت معناها ما كانش تتخيل منها البحر معناها كيما هكاكا. بضحكة ولعبة لقينا رواحنا فهمتني ولا بين موت وحياة من الآخر. الحمد لله هكا هو الواحد مازال الواحد عمره مازال فيه شقيه. يعطوني فلوس تو ويقول لي ولا حتى يعطوني الأوراق ويقول لي ترجع حارق ما نرجعش. على الشيء اللي ريته خويا ما نرجعش. أنا واحد من الناس وصلنا غاديك لامبدوزا فرحوا بينا ما خلاونا ناقصين حتى شيء. انت من الاولانيين بالكل معناتها؟ الاولانيين بالكل. كهو ضربنا قعدنا 7 ايام في لامبدوزا، بعد لك حولونا لايطاليا قعدت 8 ايام، من بعد خرجت عطونا كليسي باسي هذيك باش نخرجوا بها ونرجعوا. انا خويا خرجت ما يلزمنيش، انا نحب نجي لفرنسا نحب نشوف يا خويا اش فما شنو الاوروب. انت كانت عندك خدمه في تونس؟ كنت نخدم في معصرة نتاع الزيت. جيت لهني ما نعرف حتى حد، هزني واحد صاحبي انا بحذاه 3 ايام نعرفه قعدت كيفاش كلمته ما خلانيش. سكنت عنده 3 ايام بعد ليك بعثني بحذا ولد عمه هذا في 93 كيوس. قعدت بحذاه 20 يوم وهذيك هي الغربة، وقعدت كل مرة في بلاصة. كنا نتصوروا فهمتني ولا معناها خرجنا من غادي ولاباس معناها تعدينا بحر لاباس الحمد لله. كنا معناها مش تحس بينا معناها كي التوانسه لهني كي العرب لا كل معناها فهمت معناها ما يخلينا حتى حد ما نوصلوش معناها باش نباتوا كيما هكا البر وما نوصلوش باش نتشردوا وما نوصلوش معناها باش معناها ما كنتش نصور كيما هكا. جيت هنا معناها كأنك غريب معناها حسيت بروحك معناها غريب بالرسمي. انا كيف نخرج الصباح كيف نمشي نخرج للجامعه الصباح نشوف برشا عباد في الجرده فهمتني ولا معناها مخي يحبس معناها قلبي وجاني بالرسمي معناها كيف انا معناها هني كيفاش كنت بايت وراهم كيفاش كانوا بايتين معناها عباد تبات في الجرد خويا ما عندهاش، فما اللي بات تحت الحيوت وفما اللي ضايع فيها خويا. جا واحد نراه يتكلم واحد ونراه يخرج منها حافي مسكين في البرد فهمتني ولا تصور انت يشد الخبز فهمتني ولا ويقول فيه وترى شنو ريح هذه انا دخل منها شيء منها واحد والله وليت نبكي انا وحدي وليت نبكي فهمتني ولا في وجهي الابواب موتر الاحباب صايم البلاد راحل لا ما تخافش خوك راجل هاك تشوف الحيشة والله فديت ما تلومنيش كان بلاد الناس مشيت نورمال حتى كان نعيش غادي محفوظ المهم نرجع
نفرد ونجيب الفلوس الله غالب من الزوز بسات الظروف راحت. Plus personne ne s'occupe d'eux, c'est des oubliés de tous, c'est des oubliés de la République, c'est des oubliés de la France, c'est des oubliés de la Tunisie, c'est des oubliés des associations, malgré que plusieurs associations ont œuvré pour les aider, mais malheureusement, il n'y a pas eu de gros bras pour les aider. C'est que des moyens infiniment modestes. Beaucoup d'associations sont venues à leur secours, mais il n'y a pas eu cet élan de solidarité auquel on pouvait s'attendre. Donc, ce que je regrette, c'est qu'il s'agit des oubliés de tous, même des médias. Parce que les médias se sont intéressés à eux au début. Maintenant, ils ne représentent plus aucun intérêt pour personne. باد شونس هوني تتذكر في وجهي الابواب موتر الاحباب صايم البلاد راحل لا ما تخافش خوك راجل هاك تشوف العيشة والله فديت ما تلومنيش كان بلاد الناس مشيت نورمال حتى كان اعطوني اوراق ما نخدمش بيهم ومره وحش بيهم للبلاد نجم معناتها نتنقل بيهم هنا نتصرف بيهم من هنايا وقالوا لي راهو الاوراق نتاعك الدوسي نتاعك ناقص ناقص اوراق اخرين فهمت زيد اوراق وارجع قعدت معناتها فهمت مده طويله شوي بارفوا معناتها مرات ما فما مرات تلقى فما الخدمه مرات ما فماش ثم شويه قلق الحاكم يقلق شويه فهمت كذا معناتها لوجيكمون السكنه مش ديما متوفره كان تخلص تسكن كان ما تخلصش ما تدفعش الفلوس ما يسكنوكش ما توكل معناتها فما شويه معناتها مشاكل ما تلومنيش كان بلاد الناس مشيت نورمال حتى كان نعيش غادي واتتني فرصه كي وجدت عندي شي فلوس انا نخدم في مرشي مشيت كريت قعدت نكري وقت ما يسمح ليش ظروفي ما تسمحش باش نكري نولي نخرج نمشي للفوي فهمت غير انا باش نعدي الليل وبرا وقفوني يسالوني اول حاجه يكلمك على البابي ما عنديش جيتك وانسى كيفاش يقول لي ما عنديش كل مره كيفاش مرات يسيبني فهمتني لا مرات يهزوني كوميساري نبغاك نتوقف فهمتني ولا 12 ساعه كل مره كيفاش ويعطيني كيت ويقول لي يخرج من فرنسا ما نخرجش خاطر ما تسمح لي ظروفي باش نخرج وانا عندي باش نمشي انا جيت هنا فهمت نعرف كان البلاصه هذه كيفاش وين ما عندي باش نخرج نرجع لإيطاليا كيف مش تتوقف وش مجايبك لهنا ما عندي حتى حل خويا انا هذه فرنسا. Malheureusement, ils sont dans la précarité, ils sont dans la fragilité et j'ai bien peur que l'irréparable n'arrive pour eux aussi. Ceux qui ont pu échapper à la mer, ceux qui ont pu échapper au squat, mais malheureusement, ils ne pourront pas échapper éternellement aux aléas de la vie. Et ce dont j'ai peur, c'est que malheureusement, un jour ou l'autre, ils soient rattrapés par leur destin et qu'ils périssent d'une manière ou d'une autre parce qu'ils ne sont pas considérés. Ils n'ont aucune considération pour quiconque parce que malheureusement, ils ne représentent aucun poids. ثورة كل شيء أول ما سمعنا بالحرقة الواحد قلت يا الفوقالة إما فيها نخرج ويسهل ربي تعرفش عليه نهار آخر الواحد يولي لابس عليه ما سهلش ربي هيك هي ان شاء الله ربي يسهل بخدمه باهيه نخدمها ونروح نلم شويه فلوس ونروح هذيك هي ما نلقى حتى حل عندي ديما عندي الحل التالي نستعمله انا المروح نتاع المروح من الحل التالي نستعمله تروح شنو المشكله نروح الحمد لله. Par rapport à ce qui est répandu dans l'opinion publique, beaucoup de ces jeunes qui sont arrivés, d'abord il faut rappeler que beaucoup ont fait la révolution avant de venir, et quand ils ont vu que la porte s'ouvrait, ils voulaient tenter leur chance dehors. Et il n'est pas suffisamment dit que beaucoup souhaitaient revenir parce qu'ils espéraient vivre dignement chez eux avec certainement beaucoup moins de moyens financiers, mais dignement. سبحان الله يا أخي مش نعدي عمري كامل متغربة لا أخويا بلادي هذيك بلادي تونس ما أنا مروح راني لا باس الحمد لله هذيك هي كل مرة كيفاش وقت اللي تتوحشها كيو مش عندي ما نحكي لك اخر
Avec l'assouplissement des contrôles aux frontières, ils pensaient que les portes du paradis s'ouvriraient à eux. Soutenus par leur famille, ils se sont endettés pour partir en Europe. Aujourd'hui, ils rasent encore les murs, avec l'espoir de trouver un travail, pour survivre et pouvoir repartir dans des conditions moins précaires. Il y a 2 ans, ce sont eux qui criaient « Ben Ali dégage !» Mais aujourd'hui, ce sont eux qui à leur tour doivent dégager la désillusion.